السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أطفالي الأعزاء، كنتمنىكم إن شاء الله تكونوا في صحة جيدة وفي أحسن الأحوال. مرحبا بكم جميعا في قناة تعلم مستفيد مع أم محمد. حصة اليوم إن شاء الله من مقرر لوازيس ديمو 3e année primaire. عندنا unité 1 exercice écrit et production écrite. عندنا les pages 22 et 23 يعني الصفحات 22 و 23. نبداو على بركة الله. La première question: dans chaque colonne je colorie le mot qui se répète. يعني في كل colonne يعني هاد الخانات اولا هاد البطاقات يعني هاد الخانات يعني غادي نشوف لمو اللي عندنا هنا مكتوب ونشوف المعود وغادي نلونوه. يعني جو كولوري لو مو كو سو ريبيت يعني سو ريبيت هي اللي كيتعاود. نقراو لو بروميير مو tortue. إذا هنا عندنا tordu إذا لا ماشي هي. mordu ماشي هي. fortune إذا ماشي هي. tortue إذا لا tortue هي السلحفاة. إذا هنا غنلون هاد لا كولون اللي فيها tortue. من هذه هي عندنا هنا لو مو كي سو ريبيت يعني المو اللي كيتعاود. بون ندوزو لا كولون 2 بوتيت يعني بوتيت هي صغيرة. عندنا توليب ماشي هي بوتيت اذا بحال اذا غنلون هاد لا كولون. عندنا هنا بيتر ماشي بحالها. بوليس ماشي بحال اذا هنا عندنا بوتيت. عندنا هنا توب اذا توب. لاحظوا معايا هنا توب اذا هذه بحال هذه غنلون هذه توب. عندنا رود ماشي بحالها. دوب لا. كوب لا اذا هذه بوحدها اللي معاوده بحالها. عندنا بورت سورت اذا ماشي بحالها. بارت اذا هنا بو هنا با اذا ماشي بحالها. بورت اذا هذه هي لو مو كي سو ريبيت يعني الاسم المتكرر. اذا بورت. بيرت اذا هنا ماشي بحال اذا هذا هو المو اللي كيتعاود هنا. عندنا ماغدي موردو لا. تاغديف اذا لا. مالادي ماشي بحالها. وهنا ماغدي اذا ماغدي اذا هنا غادي نلونو هاد لا كولون. اذا جو كولوري سيت كولون. اذا هكذا كنكونوا كملنا هاد ليكزارسيس نيميرو 1 وندوزو ليكزارسيس نيميرو 2. je relis les syllabes pour former un mot et je l'écris. يعني جو ريلي هي اصل بين هاد المقاطع باش نحصلوا على واحد الكلمه ونكتبوها. بور فورمي يعني نولي نكون جمله et je l'écris ونكتبوها. اذا عندنا هنا tortue اذا لا tortue هي السلحفاة. اذا tortue. mardi tortue mardi. لا tortue قلنا سلحفاة. mardi هو يوم الثلاثاء. هيبو هي قلنا البومة. الهيبو ولا ان هيبو هي البومة. ثم توليب يعني زهرة التوليب. عندنا هنا 4 مو اذا غنكتبهم هنايا. قلنا tortue mardi عندنا هيبو. et le dernier mot tulipe. tortue mardi هيبو tulipe. ندوزو l'exercice 3.
جو choisis le mot qui manque et je l'écris. يعني هنا غنختار الكلمة الناقصة في هاد لا فراز وغنكتبها. مفهوم؟ عندنا توليب يعني زهرة التوليب، بوتيت يعني صغيرة، و بوليت يعني هي الدجاجة صغيرة، يعني كتكون صغير، بوليت يعني دجاجة صغيرة. إذا عندنا هنا لا، لاحظوا معايا كنشوفوا هنا في ليماج عندنا اون بوتيت طورتي يعني واحد السلحفاة صغيرة. إذا لا طورتي بورد سا ميزون سور لو دو، يعني هاد السلحفاة كتهز تحمل منزلها فوق ظهرها. إذا غنقولوا لا بوتيت، برافو، لا بوتيت طورتي بورد سا ميزون سور لو دو. إذا هاد لو مو هو لو مو كي مونك يعني الكلمة الناقصة. l'exercice 4 je recopie la phrase qui convient à l'image، يعني غنعاود نكتب الجملة اللي كتناسب مع هاد الصورة. إذا لاحظوا معايا هنا في الصورة عندنا بول بيل اي لا طورتي. بون، إذا عندنا بول بيل اي لا طورتي سون دي زامي. بول بيل اي لا طورتي هم أصدقاء، يعني هم أصدقاء. أو عندنا بول بيل اي لا طورتي مونج اون تارت، يعني عندنا بول بيل اي لا طورتي مونج يعني يأكلون اون تارت يعني واحد لا طارت. إذا كنلاحظوا في ليماج أن عندنا هنا بول بيل اي لا طورتي سون دي زامي. إذا نكتبوا هاد لا بروميير فراز نعاودو نكتبوها هنا. غنبداو لا ماجيسكول بول فيرغول بيل et la tortue sont يعني هم أصدقاء sont des amis avec IS sont des amis. بول بيل et la tortue sont des amis. ندوزو لا ديكتي. j'écris une phrase sous dictée، يعني هنا غنكتب واحد الفراز يعني على شكل املاء سو ديكتي. هنا كنلاحظوا عندنا ليماج عندنا اون في كي جو على كورد يعني تلعبوا بالحبل. مفهوم؟ غنكتبوا هاد لا فراز يعني لا في ولا اون في جو على كورد، يعني غنكتبوا اون في اون لا حيت اون بحال اون في يعني طفلة تلعب بالحبل، تلعب الطفلة بالحبل. اذا قلنا اون في جو على كورد تلعب بالحبل. هذه هي لا فراز. بوين. كملنا exercice écrit. غندوز دابا la production écrite في la page 23. La première question, je présente mon ami avec I ou bien E. إلا كانت mon ami إلا كان un garçon، ولا درنا une amie mon ami عفوا إلا كانت E une fille. en écrivant ce qui manque يعني غنكتبوا الشيء الناقص. إلا قلنا mon ami إلا كانت ب E غنكتبوا une fille، إلا كان ب I غنكتبوا un garçon s'appelle. إذا mon ami s'appelle يعني هاد الصديق أو الصديقة ديالي اسم ديالها مثلا قلنا اون في غنكتبوا اي كلمه بغينا بلي في. مريم، خديجه، كوثر، هاجر، يعني اي سميه ديال البنت هذا بالفرنسيه. ولا كان ان غارسون باغ اكزومبل نكتبوا مون امي سابيل مثلا كريمه باغ اكزومبل كريمه يعني كريمه. il ou bien elle هنا غندويو على كريمه غنقولوا il اليني يعني الي. هاد ال كتمشي مع الفيمينا و كتمشي مع الماسكولين. اليني لو باغ اكزومبل لو 2016 باغ اكزومبل بيان لو 2010 باغ اكزومبل يعني كتزادت في 2010 مثلا اكازا باغ اكزومبل أكازا أو بيان أغابة أو بيان مراكش على حسب المدينة اللي نتوما فيها. طنجة يعني على حسب المدينة اللي نتوما فيها. مون امي سابيل كريمة الي ني يعني ني غنزيدو هاد او حيت عندنا فيمينا لو 2010 كازا. الي اون كلاس 2 يعني كتقرا في هاد البنت في المستوى اش من كلاس باغ اكزومبل 3 اني او بيان 4 اني او 5 اني. بحال دابا حنا كنخدموا على 3 اني بريمير غنكتبوا
en classe de troisième année scolaire. Troisième année scolaire. Mon ami مثلا mon ami هاد الصديقة ديالي كيفاش دايرة هي؟ par exemple est gentil est jolie est belle. يعني عندنا بزاف ديال المواصفات نقدروا نوصفوا بها هاد الصديقة ديالنا. مثلا نكتبوا mon ami est très belle. يعني هاد المون امي ديالي الصديقة ديالي هي جد جميلة très belle. j'aime mon ami أحب صديقتي. j'aime mon ami وغنكتب اي علاش؟ كنا حيت كندويو على اون في. الا كان ان غارسون غنكتبو افيك افيك اي. الا كان مون غارسون نقولو مون امي اي تري بو ماشي بال. مفهوم؟ ندوزو ليكزارسيس نيميرو 2. جيكري سور يعني هادي غنكتب هاد سور. شنو كتعني سور؟ يعني كتعني فوق. غنكتبوها هنا. مفهوم؟ بيل بورت سا ميزون سور لو دو. يعني هاد بيل كيهز اولا كيحمل هاد البيت ديالو فوق الظهر ديالو. مفهوم؟ بيل بورت سا ميزون سور لو دو. ندوزو لا troisième exercice. je recopie la phrase qui correspond au dessin. يعني غنكتبو الجمله اللي كتوالم لهم هاد الرسم. لاحظوا معايا هنا بول ام بوكو سون شيان. اذا بول يحب كثيرا كلبه، او لا بول نيم با سون شيان، او لا بول لا يحب كلبه. بخويا لهاد ليماج اللي كنشوفوا اولا هاد لو ديسان يعني هذا الرسم كنلاحظوا بان بول يحب سون شيان ديال يعني كيبغي il aime beaucoup son chien. غنكتبوا هاد لا بروميير فراز. مفهوم؟ غنكتبوا بول اما كنبداو بلا ماجيسكول بول ام beaucoup son chien. يعني كيبغي بزاف الكلب ديالو son chien. point. بول aime beaucoup son chien. ندوزو لا 4e question يعني التمرين الرابع. je relis pour faire des phrases et j'écris ce qui manque. يعني غنصل باش نكونوا واحد الجمله ونكتبوا الكلمه الناقصه. اذا لو شيان عندنا هنا لا تورتي، عندنا بورت سا ميزون سور لو دو، عندنا في دي بيتيز. اذا كيف في دي بيتيز كما شفنا سابقا هو لو شيان. اذا لو شيان في دي بيتيز يعني كيدير البسالات كما كنقولوا. ولا تورتي بورت سا ميزون سور لو دو يعني هاد السلحفاه كتحمل المنزل ديالها فوق الظهر ديالها. وغنكملوا. اذا لو شيان في دي بيتيز. point. la tortue porte sa maison sur le dos يعني فوق ظهرها sur le dos. point. je répète, le chien fait des bêtises, la tortue porte sa maison sur le dos. Nous le dernier exercice, la page 23. Numéro 5. J'écris pour chaque personnage la phrase de mon choix. يعني غنكتب كل هاد البيرسوناج يعني هاد الشخصيه لا فراز يعني من اختياري. اذا غنقراو بعدا لي فراز ونفهموهم عاد نشوفوا كل واحد غنعطيوه لا فراز اللي كتناسبو. on s'amuse bien les amis. يعني on s'amuse bien يعني كنستمتعوا بزاف يا اصدقائي. on s'amuse bien les amis كنستمتعوا بزاف يا اصدقاء. je suis contente avec mes amis. je suis contente يعني انا سعيده او انا فرحه مع اصدقائي. je vous aime mes amis. إذن أنا أحبكم أصدقائي. كنلاحظوا هنا je suis contente يعني فيها يعني féminin يعني كندويو على لا تورتي. هي عندنا الفيمينا عندنا بول c'est un garçon et le chien un chien حتى هو masculin. إذا لا تورتي هي اللي غتقول je suis contente حيت فيها أنا سعيدة مع أصدقائي. غنكتبوا هاد لا فراز هنايا حيت لا تورتي هي اللي كدوي هنا. مفهوم؟ غنكتبوا je suis contente avec mes amis. يعني أنا قلنا أنا سعيدة مع أصدقائي. je suis contente avec mes amis. بقالنا بول
اي بيل. اذا هنا اون ساميوز بيان لي زامي. اذا هاد اون ساميوز نحن نستمتع جدا يا اصدقاء، نقولوها في لو شيان حيت هو اللي كيقولها. مفهوم؟ اون ساميوز بيان on s'amuse bien les amis. مفهوم؟ وهنا بول غيقول لهم جو فوزيم ميزامي، يعني انا كنبغيكم اصدقائي. مفهوم؟ لان هادو لي زامي دو بول. اذا غنقولو هنا جو جو فو جو فوزيم جو فوزيم ميزامي، يعني انا كنبغيكم يا اصدقائي، انا احبكم يا اصدقائي. اذا غنعاود نقرا لكم هاد لي فراز. اون ساميز بيان لي زامي، هاد لا فراز كيقولها بول، عفوا بيل يعني لو شيان. Je suis contente avec mes amis. إذن هذه كتقولها لا طورتي. Et بول je vous aime mes amis. مفهوم؟ je vous aime mes amis. إذن بهكذا أطفالي كنكونوا كملنا الحصة ديالنا من لوازيس ديمو 3e année primaire unité 1 exercice écrit et la production écrite les pages 22 et 23. كنتمنى أصدقائي الاستفادة للجميع وبالتوفيق والنجاح للجميع إن شاء الله. تنسوا الاشتراك في قناتي والضغط على زر الجرس والإعجاب ليصلكم إن شاء الله جميع الدروس. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.